السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشتركاتي الكريمات، معكم سهام من قناة المبدعة. مرحبا بكم من جديد في قناتي. ماشي فيديو تاع تفصيل وخياطة، وإنما فيديو عن إعلان أول مسابقة في قناتي. يعني أن أول مرة راح نعمل مسابقة في القناة. أول شيء خلونا نصلوا على محمد صلى الله عليه وسلم. والبنات bon شفت بلي قنوات كامل راهم يعملوا مسابقات، قلت وعلاش لا راح نعمل لكم اول مسابقة، وباذن الله ما راحش تكون الاخيرة. المسابقة تاعنا الجوائز تاعها راح يكونوا ثلاثة، الرابحين راح يكونوا ثلاثة. الجوائز خيرتهم لكم هما منتجات، يعني حقائب وساعات، خيرتهم لكم من موقع بانجود، يعني موقع بانجود الشهير. شريت لكم حوايج منه، نعرفوا بلي الحوايج يعني الساعات اللي تم عندهم والحقائب يعني رائعين بزاف بزاف. ونبداو نشوفوا مع بعض اول هديه يعني اللي راح تفوز بها المتسابقه رقم 1 ولا الفائزه رقم 1. أول هدية راح تكون من نصيب الفائزة الأولى معنا. راح يكون هاد الحقيبة باللون ال marron clair، عجبتني بزاف وتفاصيل تاعها. هاد الوردة كامل même اللون، أنا اختاريت لها هاد اللون واختاريت الالوان اللي كنت تكون متناسبة يعني مع كامل اللبسه. هاد الساعة توالم الحقيبة تاني خيرتها على حسب le goût تاعي، رائعة جاية simple. المتسابقة الثانية راح تربح، ولا الفائزة معنا الثانية راح تربح هاد الحقيبة ال bleu nuit، هاد الأزرق الغامق. أنا عجبتني بزاف بزاف بزاف، يعني simple. وخيرت معها هاد la montre، خدت الساعة باللون الأسود، يعني ساعة كلاسيك باللون الأسود من la marque يازول، هايلة بزاف البنات. أما بخصوص الهدية الثالثة راح تكون هاد الحقيبة باللون ال gris ولا الرمادي، هاد الرمادي الفاتح، وراح يكون معها بطبيعة الحال ساعة خيرتها لها كيما هذيك الأولى في ال doré، ولكن هذه بال noir وال argent باش تناسب يعني لون الحقيبة. إذا هادو هما الهدايا الثلاثة، يعني ماهيش هدايا قيمة وإنما هدايا بسيطة جدا باش نعبر لكم عن مدى حبي لكم وامتناني ودعمكم ليا. شكرا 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 البنات. أما بخصوص شروط المسابقة راح يكونوا في التعاليق، يعني خلوا لي تعليق في أسفل هذا الفيديو، والتعليق اللي يحوز على أكبر لايكات ويكون مشترك عندي في اللوبس يربح معنا. يعني راح نربح 3 متسابقات الوالا، ماشي وحده تحط لي لايكات هما الوالا يعني بزاف وما تكونش مشتركة في اللوبس، ما راحش نربحها، راح نخير متسابقه اخرى. اذا البنات هادو هما شروط المسابقة تاعنا، وهذه هي المسابقة يعني البسيطة جدا من قناتكم المحبوبة قناة المبدعه. ان شاء الله يعني ان شاء الله تربحوا، اللي يربحوا بصحتهم واللي ما ربحوش راح يكون في مسابقات في الشهور القادمة بإذن الله. أما بخصوص الوقت الإعلان، يعني مش شهر لهنا، وقت الإعلان عن الفائزات راح يكون في اللوبس، يعني كل live، ال live الأول راح نربح فيه وحدة، نعلن عن اسم الأولى، ال live الثاني اسم الثانية، ال live الثالث اسم الثالثة. إذا بقى لي إلا نقول لكم حد سعيد للجميع، إلى اللقاء.